الآمال كبيرة عليك، وإرثك التاريخي كبير، وإنجازاتك وحضورك ووصولك لكأس أندية العالم، كل هذه أشياء كبيرة بحق هذا الكيان الكبير. كرة لسعود حمود، قحطاني عبد الرحمن، فيغاروا، هي بإذن الله، هي فيغاروا، حطها يا سلام، يا مدينة البرد جاكم اللي يدفيكم، يا طشقند هذا فارس نجد، يا برد زد واشتد، ما لها إلا فارس نجد، صعب ما يحب غير الصعب، كبير ما يحب إلا هذه الظروف. فاتحة خير يا فال الخير، فاتحة خير يا فال الخير، بعد غياب بعاد الأحباب، المطوع بيسجل هدف التعادل. الله عليك يا عالمي، يا لها من بداية لشوط المباراة الثاني. فيغاروا صح في لحظة وصحصحنا، والمطوع في لحظة فرحنا. الله عليك، دفاهم النصر ولا ما دفاهم؟ درجة الحرارة 0، والعالمي شب الضوء، شبه شب الضوء شبه، واعلن عن عودته للمباراة واول الاهداف العربية في دوري ابطال اسيا 2011. نصراوي.